بيبدأ فيلمنا في أيام كان يا مكان أيام العصر الحجري، وبنشوف البشر البدائيين وهم بياكلوا في بعض زي السمك وبيقطعوا في فروة بعض عشان حتة عظمة أو لقمة عيش ناشفة. وفجأة بتنشق السما وبينزل نيزك جبار بيشيل الأخضر واليابس من على وش الأرض. يا خرابي! وبعد ما الغبرة بتهدى بيزحف البدائيين حوالين الحفرة اللي عملها النيزك، وبيلاقوا في قلبها حتة كرة مولعة وبتطلع شرار بيخطف العين، ولما بيمسكوها بيتلسوعوا وبيفضلوا يحدفوها لبعض زي البطاطساية السخنة وبيشوطوها برجليهم وبيتنططوا حواليها. وبالصدفة البحتة بيلاقوا نفسهم اخترعوا كرة القدم وبيبقوا لعيبة حريفة وبيرصوا الصخور فوق بعض وبيعملوا أحلى جون في التاريخ، وبيرسموا تفاصيل اللعبة دي على الجدران عشان الأجيال اللي جاية تلاقي حاجة تلعبها. وبتمر السنين وتلف الأيام، وبنشوف ولد شقي اسمه دوج بيجمع شوية فاكهة عشان يملى بطنه، وبيساعده صاحبه الخنزير الصغير هوج نوب. وفجأة بيطقطق دوج ودانه على صوت هبل، وبيكتشف إن في ماموث تقيل جاي بيفتري عليهم، وبيطير ناحية الزعيم بوبر وبيصحيه من أحلى نومة، وبيحاول يقنعه إنهم لازم يصطادوا الماموث، وبيفرش له الملاية وبيقول له الأرنب اللي بنصطادها دي يا دوب تسلك سناننا ومش بتأكل عيش مع القبيلة دي كلها. وعلشان بوبر عارف إن الماموث ده جبل متحرك ومعدي ال5 طن، بيقول له شيل الفكرة دي من نافوخك عشان مستحيل نوقع الوحش ده. وبيفكروا إن عيلتهم من يومها على بابا الله وآخرهم يجروا ورا شوية أرانب، وبيسحب دوج من إيده وبيوقفه قدام شخبطة الكهوف اللي عليها ماتشات الكورة بتاعت زمان، وبيحاول يقنعوا إن دي صور أجدادهم وهما بيصطادوا كائن مدور. ولما بيلاقي دوج قافش بيشتري دماغه وبيقول له إنه هيفكر في حوار الماموث ده. وبعدها بيحدف الرماح لرجالة القبيلة عشان يسرحوا في الوادي ويشوفوا أكل عيشهم الله يقويهم. وفي الوادي بياخد دوج صاحبه هوج نوب ويشغله كلب بوليسي عشان يشمشم على أي صيدة. ولما القبيلة بتلمح حتة أرنب يتيم بيطيروا وراه وبيعملوا عليه كماشة عشان ما يزوغش ويغطس في جحره. بس علشان الرجالة دي على باب الله وبصمجية في الصيد، الأرنب بيقع في حجرهم بالصدفة البحتة بعد ما بيلبس في صخرة. ولما الزعيم بوبار بيهيص معاهم في الزفة وفرحان بالأرنب، بيطلع لهم دوج زي الخازوق وبيقول لهم يا جدعان الأرنب ده معصعص وما فيهوش شفطة شوربة، ده يا دوب يبل ريق عيل صغير. وفجأة بيسمع هوج نوب صوت غريب جاي من ناحية الغابة، وبيهوهو بأعلى صوته. أول مرة أشوف خنزير بيهوهو يعني. المهم القبيلة بتكتم خالص، والزعيم بوبار بيحدف صخرة جوه الشجر عشان يجيب قرار اللي مستخبي، بس الصخرة بتيجي في جسم معدن غريب وبتعمل رنة أول مرة يسمعوها. وبيتنفض بوبار زي الملسوع وبيمسك شومته بسرعة عشان يدافع عن الناس. وفجأة بيشق الهوا سهم غشيم وبيطير الشومة من ايده، وبينط دوج بقلب ميت عشان يدافع عن الزعيم وبيرمي الرمح بتاعه، بس الرمح بيلبس في خوذة برونزية وبيقع على الأرض، وبيطب عليهم ماموث مدرع ضخم عامل زي الدبابة. والجنود اللي راكبينه بيهجموا عليهم وبيرموا رماح وسهام. ده يا لهوي يا خرابي يا مصيبتش! المهم بتفلسع القبيلة في ثانية وبتسيب الوادي، وبيجري الزعيم الخايب بوبار وبيأمر رجالته يخلعوا طيران على الأراضي البور، وبيتسمر هوج نوب في مكانه وهو عامل نفسه ابن بار مديله. وبيضطر دوج ينقذ صاحبه وبيطلعه من العجنة دي. وبينزل الملك التنك نوث من على الماموث وهو بيتكلم من طرطوفة مناخيره وشايف نفسه حتة آثار. ولما بيتأكد ان القبيلة كلها هربت بيلف بعينيه على الصخور اللي حواليه، وبيكتشف ان الوادي عايم على كنز برونز ملوش اول من اخر. ولما الملك بيسأل العسكري عن الناس البدائيين اللي هربوا، بيقول له العسكري ان دول شوية بصمجية ولسه عايشين في العصر الحجري. وساعتها بيتعصب دوج وبيعمل فيها شجاع السيما وبيمسك بولتته وبينط في الهوا عشان يجيب الملك نصين. بس يا فرحة ما تمت، بيلبس دوج في كرة حديد بالغلط وبيتكوم جوه عربية بضاعة قاطع النفس من غير ما حد من الحراس يشوفه، وبتتحرك بيه العربية وبتدخل لجوه أسوار المدينة. يا وجع مربربة! وفي قلب المدينة بيصحى دوج وهو فاصل شحن وما بيعرفش يرجع الوادي، وبيقع من العربية وما بيلحقش يقوم قبل ما باب السور يتقفل، وبيلاقي الحراس مالين المكان حواليه. فبيمشي دوج وهو بيخبط في الحلل وبيقع في أواني برونزية ملك ست صاحبة محل اسمها جونة. وقبل ما دوج بينطق بكلمة بيطب عليهم عساكر الإمبراطورية وبيلم الناس كلها عشان تتجمع في الكوليسيوم. وبيندمج دوج وسط الزحمة وبيدخل المدرج من غير ما يقطع تذكرة عشان ما يعرفش يعني ايه فلوس أصلا. وبيلمحوا الحراس وبيطلعوا يجروا وراه كأنهم شافوا عفريت عشان يقفشوه من قفاه. وبيزوغ دوج من الحراس وبيلاقي نفسه بالصدفة البحتة لبس في حيطة ودخل جوه أوضة تغيير اللبس. يا حلاوة المولد!
وبيلبس دوج شوية هدوم مرمية قدامه وبياخد بعضه ناحية الباب، وبيلاقي في وشه لعيبة فريق ريال برونزيو ودول فطاحل الكورة بتوع الإمبراطورية، وبيزقوه قدامهم وبيقولوا له اخلص الماتش هيبدأ. وبنكتشف إن دوج لبس بالغلط طقم حارس المرمى وبيتدبس معاهم في الماتش وهو مش فاهم حاجة. وفي الملعب بينزل الفريقين وبيبدأ الماتش، وبيحاول دوج يزوغ عشان يهرب بس اللعيبة بيقفشوه وبيخلوه يقف في الجون غصب عنه، ولأنه أبيض يا ورد في القوانين بيمسك دوج الكورة بإيده وبيجري بيها لنص الملعب، فبيحسب الحكم ضربة حرة للفريق التاني. ولما بيشوط المهاجم الكورة بتخبط في خوذ الدوج وبتوقعه على الأرض وبتطير الكورة لفوق، ولما بيرفع راسه بيشوف الكورة بتلف في الهوا، ووقتها بيفتكر رسومات الكهف وبيكتشف إن أجداده ما بيكونوش بيصطادوا وإن دي مجرد لعبة كورة، فبيقرر يقلد أجداده ويعمل لقطة جامدة وبيغفل الكل وبيشوط الكورة بكل قوته ناحية الجون، بس لأنه واقف في مرمى فريقه فبيجيب جون في نفسه. يا لهوي على الفضيحة، وده بيخلي الجمهور يغضب. وبيتعصب يورجن كابتن فريق ريال برونزو وبيسأل دوج انت بتعمل ايه؟ وفجأة بيظهر حارس المرمى الحقيقي وبيشيل خوذ الدوج عشان يفضحه، وساعتها بيكتشف يورجن والجمهور كله ان واحد من العصر الحجري. وهنا بيشيط الملك نوث من الغضب وبيقول ان البصمجية دول عمرهم ما هيفهموا كورة، وبيسأل دوج انت ايه اللي جابك ارضي المقدسة؟ فبيرد دوج بكل شجاعة وبيقول له انت اللي غزيت الوادي بتاعنا الاول. وساعتها بيتعصب الملك وبيقول له امثالك مالهمش ارض والمفروض تكونوا انقرضتوا من زمان، وبيأمر العساكر ياخدوه يطيروا رقبته ويخلصوا منه. ولما بيحاول العساكر يمسكوا دوج بيهرب منهم وبيمسك عمود الراية وبيخرم الكورة عشان يستفزهم، وبيتحدى فريق ريال برونزيو في ماتش كورة رسمي قدام الكل، وبيشترط دوج على الملك نوث انهم لو كسبوا هيرجعوا الوادي بتاعهم ويسيبوهم في حالهم، ولان نوث المغرور واثق في فريقه بيقبل التحدي وبيقول له لو خسروا هيشتغلوا خدامين عندهم في مناجم الوادي طول عمرهم. وبيتحدد ميعاد الماتش وبيرجع دوج للأراضي البور وبيشرح لقبيلته الليلة كلها وبيأكد لهم انهم هياخدوا ارضهم لو كسبوا فريق الامبراطورية. وساعتها بيرد بوبار وبيقول له احنا عمرنا ما لعبنا اللعبة دي قبل كده، بس دوج بيصدمهم بان اجدادهم اصل اللعبة وبيكشف لهم حقيقة رسومات الكهف. ولما بيشوف بوبار حماس القبيلة بيضطر يوافق. وتاني يوم بيبني دوج ملعب كرة من عظم الديناصورات وبيعرفهم القواعد الأساسية، ولما بيفهموا اللعبة بتتحمس ست من القبيلة وبتعمل مع دوج الجلاشة وبتضربه عشان تمنعه ياخد الكورة. وبعد ما بيقوم دوج بيشرح لهم ان ده اسمه فاول وان اللعب بالرجل بس، لكنهم للأسف بيلعبوا بغشم زايد وبيشوطوا الكرة بالغلط فبتطير وبتنزل في الوادي. وبنرجع تاني للكوليسيوم وبنشوف الملك نوث وهو بيتابع اللعيبة بتوعه في الملعب وبيتحمس وبيفكر في الكنز اللي هيلمه من تذاكر الماتش. وفجأة بتطب عليه حمامة زاجل جايبة رسالة جديدة من الملكة يوفا بتهدده بسواد الحلل لو خسروا قدام شوية ناس من العصر الحجري، وبتقوله ان دي هتبقى فضيحة بجلاجل وهخليك تلف حوالين نفسك لو ده حصل. بس نوث بيكبر الجي عشان واثق في فريقه. وفي الوادي بنشوف دوج لسه بيدرب القبيلة عشان يظبط أدائهم ويدخلوا الفورمة، وفجأة بيطلع عليهم بط ضخم متوحش وبيهجم عليهم، وساعتها بيهربوا وبينسوا الكرة خالص وبيدوس البط على الكرة وبيفطسها وبيبوظها خالص. وبيتعصب دوج من الحوار ده، ووقتها زعيم القبيلة بيتدخل عشان يرفع معنوياته. ولما بيهدى دوج بتضرب في دماغه فكرة مجنونة وبيقرر يدخل الإمبراطورية عشان يدبر شوية كور احتياطي يتدربوا بيهم. وفي ضلمة الليل بيستحب دوج وصاحبه الخنزير هوجنوب وبيعدوا من أسوار المدينة وبيدخلوا الكوليسيوم من شباك مفتوح، وبيطلب دوج من هوجنوب يستناه في أوضة وبيسيبه وبيروح ناحية المخزن. بس للأسف بيتزحلق دوج وبيقع في المدرجات، ولما بيسمع الملك نوث صوت الخبط بيفكر إن ده بتاع المساج وبينده على هوجنوب وبيقول له أنا محتاجة استرخى، وبيطلب منه يدخل يعمل له مساج مع إن الخنزير أبيض يا ورد. فبيدخل هوجنوب للملك وبيقف وراه عشان يشتته. وفي الوقت ده بيشوف دوج البنت صاحبة المحل جونة وهي بتلعب كرة لوحدها في الملعب، وساعتها بيقف يتفرج عليها وبيكتشف إنها حريفة. ولما بتحس جونة إن حد بيراقبها بتشوط الكرة في وشه وبتسأله أنت بتعمل إيه هنا؟ وبتتفاجئ لما بتعرف ان دوج اقتحم الامبراطورية عشان يقلب شوية كور، وبتعرض عليه جونا انها تساعده وبتوصله لمخزن الكور، وبتقوله انت محظوظ عشان ممكن اعمل اي حاجة والعب في الكولسيوم، بس عشان انا بنت مش هيدوني الفرصة دي ابدا. ولما بتخلص جونا كلامها بيقفشوا مع عسكري من الامبراطورية فبياخدوا ديلهم في اسنانهم وبيجروا عشان يخلعوا. ولما بيحاصرهم العساكر بتشوط جونا الكور فيهم وبتوقعهم واحد ورا التاني زي عساكر الشطرنج. وبيشوف دوج مهارة جونا فبيقنعها تيجي تدرب القبيلة، وبعدها بيطير دوج على أوضة الملك عشان ينقذ صاحبه هوجنوب، وبياخدوا بينطوا من شباك الكوليسيوم وبيرجعوا للأراضي البور.
ولما بيوصلوا للوادي بيصحي دوج القبيلة وبيقدم لهم جونة وبيقول لهم إنها هتلعب معاهم وتبقى جزء من الفريق، وبتتحمس جونة للتدريب وبتسأل إيه الخطة اللي هنلعب بيها. ولما بتكتشف إنهم في مية البطيخ بتقول لهم انتوا مش هتكسبوا فريق ريال برونزيو بمجرد الجري ورا الكورة. وبتمسك جونة الراية وبتشرح لهم نقط قوة الخصم، وساعتها بتترعب القبيلة من مهارة المنافس وبيحسوا بالإحباط. لكن جونة بترفع معنوياتهم وبتقول لهم إن الخصم ما بيلعبش كفريق وكل واحد فيهم فاكر نفسه ميسي، وده بيخليهم فريسة سهلة للعب الجماعي. وبعدها بتفرضهم جونة في التدريب البدني وبتعلمهم ازاي يلعبوا على قلب رجل واحد، وبتحط الخطة النهائية للماتش. ولما بيقرب الماتش بيكتشف الملك نوث من رسومات الكهف إن أجداد دوج بيلعبوا كورة قبل الإمبراطورية بكتير، فبيترعب الملك وبياخد الموضوع جد. وفي الوقت ده بيدخل 2 عمال مناجم وبيقولوا له إنهم لقوا رسومات أكتر في قاع المنجم، فبتضرب فكرة سوسة في دماغ الملك وبيتحمس جدا. وفي الأراضي البور بيهرس فريق القبيلة الخطة وبيحفظوها صم، وفي عز التمرين بيشوط واحد الكرة بالغلط ناحية مدخل الوادي، فبيروح دوج يجيبها. ولما بيبعد شوية عن القبيلة بيقفشوا العساكر وبياخدوه غسيل ومكوى. وهناك بيقابلوا الملك نوث وبيقول له تعالى اوريك المكان اللي هتندفن فيه وتشتغل فيه بقية حياتك. وبينزل بيه لسابع أرض في المنجم وبيوريه الرسومات اللي اكتشفوها. ولما بيشوف دوج تاريخ أجداده بيكتشف إنهم اخترعوا الكورة وعلموها للقبائل التانية، بس المنافسين روقوهم وعملوا منهم شاورما في كل الماتشات. وبيعرف إن أجداده جابوا ورا ورفعوا الراية البيضاء وبطلوا كرة للأبد. وبعدها بيعرض الملك نوث اتفاق سوسة على دوج عشان ينقذ قبيلته من المرمطة في المناجم، فبيضطر دوج يوافق وبيشرب المقلب عشان يحمي أهله. وبيبلغ صاحبه هوج نوب باللي حصل وبيسلت على المدينة عشان يسلم نفسه. وفي المدرجات بيستنى الملك نوث بداية الماتش، وفجأة بتطب الملكة يوفا وبتحضر الليلة وبتتفرج. اوبا. ولما بيشوفها نوث بيترعب وبيخبي صندوق الفلوس بتاعه وبيجري يسلم عليها، بس بتديله يوفا العالي وبتقوله انها جت بنفسها عشان تجيب قراره وتحدد مستقبله. وبعد وصول الملكة بيأمر نوث ببدء الماتش وبيطلب دخول فريق العصر الحجري للملعب، بس بيتفاجئ الكل بخروج دوج لوحده وهو فاصل شحن ومكسور. وفي الوقت ده بياخد الخنزير هوج نوب كبير القبيلة بوبار للمناجم وبيوريه الرسومات الجديدة اللي بتكشف الحقيقة، وبيقنعه يجمع القبيلة ويطيروا على الكوليسيوم عشان يلحقوا صاحبهم قبل ما يتدبس. وفي الملعب بيفقد دوج الأمل وبيستسلم تماما. بيعرض يشتغل في المناجم لوحده عشان يفدي أهله، وبيقول قدام الجماهير الملك نوث يقدر ياخد الوادي. وفجأة بتوصل القبيلة كلها الملعب وهم راكبين البطة العملاقة، وبتحدف البطة قنبلة فضلات على سحنة الملك نوث. ولما بينزل فريق القبيلة أرض الملعب بيلتفوا حوالين صاحبهم، وبيقول بوبار لدوج ما ينفعش تخلي الرسومات القديمة دي تحبطك، وبيشجعوا يحارب عشان يرجعوا الوادي بتاعهم. وبعدها بيتحدى دوج فريق ريال بورنزيو من تاني عشان يرجعوا أرضهم، وبيبدأ الماتش وبيقدر فريق القبيلة يخطفوا الكورة وبيعملوا تكتيكات وبساط سريعة لحد ما بيوصلوا لمنطقة الجزاء. ولأن حارس مرمى الخصم مأنتخ وبيقرأ الجورنال ومش في الدنيا أساسا بيشوطوا الكورة وبيسجلوا أول جون. يا سلام يا سلام. وهنا بيفوق لاعيبة ريال برونزيو من الصدمة وبياخد كابتن الفريق يورجن الكورة لوحده لحد منطقة الجزاء وبيسجل هدف التعادل. ولما بيلعبوا السنتر من تاني بيكمل يورجن هجوم على فريق القبيلة وبيسجل الجون التاني، وبيستمروا لاعيبة فريق الإمبراطورية في الضغط وبيسجلوا الجون التالت قبل نهاية الشوط الأول. وبين الشوطين بتفرح الملكة يوفا بتألق فريقها، وبيتريق الملك نوث على فريق القبيلة وبيقول دول هيباتوا في المنجم بقية عمرهم. وساعتها بيقف دوج وسط فريقه وبيرفع معنوياتهم وبيأكد لهم انهم هيعملوا رومونتادا وهيرجعوا الوادي بعد الماتش. ولما بيبدأ الشوط التاني بيفتكر لاعب من فريق القبيلة تدريبات جونة وبيخطف الكرة من الخصم وبيطير بيها لمنطقة الجزاء وبيشوطها بطريقة صايعة وبيسجل الجون التاني. وبعد الهدف ده بيقع فريق ريال برونزيو مع بعض وبيعمل الكابتن يورجن حوار مع زمايله، وده بيخلي فريق القبيلة يركب الماتش وبيستغلوا حالة التوهان دي وبيعملوا بساط لبعض لحد ما بيوصلوا انفراد بحارس المرمى وبتشوط جون الكرة بلفة معلم وبتسجل هدف التعادل. وساعتها بيشيط الملك نوث عشان عارف ان الملكة هتنفخه لو خسر، وبينزل للملعب وبيهدد اللعيبة انه هيعلقهم في الكوليسيوم من رجلهم لاخر السنة لو خسروا الماتش. وعشان يضمن الفوز بيعمل لقطة شمال وبيضرب الحكم الاصلي وبيسرق لبسه وبينزل يحكم هو الماتش. يا نهار ازرق. ولما بيكتشف دوج اللعبة بيقول ده مش عدل، فبيرد نوث بكل برود رايك ملوش لازمة، وبيستغل سلطته كملك ومحدش بيقدر يفتح بقه او يعترض عليه. وبعدها بيروح نوث للاعيبته وبيقول لهم العبوا براحتكم ومحدش هيحاسبكم، وبيشجعهم يعملوا الجلاشة ويعجنوا فريق القبيلة في الملعب. ولما بينزل فريق ريال برونزيو ضرب وكسر في الخصم ما بيصفرش نوث اي فاول، وبيتهم لاعيبة القبيلة انهم بيمثلوا عشان ياخدوا ضربات حرة، وده بيخلي الجمهور يقلب عليه ويزوم، بس الماتش بيكمل في المعجنة دي.
وبيشوط لاعب من فريق ريال برونزي والكورة بغشومية، فبتخبط الكورة في حارس المرمى بتاع بوبار وبترزعه في القايم وبتكسر العارضة نصين، وبيقع بوبار فاصل شحن ومغمى عليه، بس بيكبر الحكم نوث دماغه وما بيوقفش اللعب. وفي اللحظة دي بيطير المهاجم يورجن زي الصاروخ عشان يسجل الجون، بس بيلحقه دوج وبيعمل تاكلينج نضيف يطلع بيه الكورة بره منطقة الجزاء. وبيستغل السوسة يورجن اللقطة وبيمثل انه اتضرب، فبيصفر الملك نوث فورا وبيحسب له ضربة جزاء ظلم، فبتشيط جونة من الغضب وبتقول له دي مش فاول، انت بتستعبط. فبيرد نوث ببرود وبيقول لها روحي شوفي الإعادة، ولأنهم ظابطين الليلة فبتأكد شاشة الإعادة الوهمية الضربة عشان يظبطوا النتيجة. ولما بيتأكد الفاول بيقف فريق القبيلة في ورطة عشان بوبار مصاب ومفيش حارس ولا لاعب بديل، فبيقرر دوج يلبس الخنزير هوج نوب طقم الحارس ويوقفه في الجون، وبيشوط يورجن الكورة بكل قوته، لكن هوج نوب بيقدر انه يصد الجون، وبتخبط الكرة في العارضة وبتطير لفوق جوه منطقة الجزاء. وفي الوقت ده بينط كل لعيبة الإمبراطورية في نفس اللحظة عشان يضربوا الكرة براسهم ويسجلوا الجون، بس بيرفض دوج يسلم النمر وبيطلب من فريقه يرفعوه عشان ينط أعلى منهم. وفي الهوا بيشوط دوج الكرة دبل كيك بخبطة جبارة بتولع الكرة نار من كتر سرعتها واحتكاكها بالهوا، يا لهوي على العظمة. وبتطير الكرة حارس مرمى الإمبراطورية وبترزعه جوه الشبكة وبتخلي النتيجة 4-3. ولما بتنزل الكرة بيظهر الحكم الحقيقي وبيصفر صفارة النهاية وبيعلن فوز فريق القبيلة بالبطولة. وبعدها بياخد الملك سوسانوس صندوق الفلوس بتاع التذاكر وهو متنكر في لبس فار، ووقتها بتلمحه جونة وبتديله على دماغه، وبيكمل عليه دوج وبيعمل معاه الجلاشة وبيطيره من فوق المدرجات. ولما بيقع بتمسكه البطة العملاقة من قفاه وبتهزه يمين وشمال، فبتطير الفلوس المعدنية وبتقع على الجمهور زي المطر. وبعدها بترمي البطة قدام الحراس اللي بياخدوه على مناجم البرونز عشان يشتغل فيها بقية عمره. هو ده الكلام. ولما بتخلص الليلة بتسلم الملكة يوفا الكاس لدوج وبتقول له مبروك عليكم وتقدروا ترجعوا الوادي بتاعكم، وده بيوثق فوز قبيلة العصر الحجري ورجوع أرضهم ليهم بشكل رسمي. وبيرجعوا الوادي وبيحتفلوا بنصرهم لحد ما الأرض بتترج تحتيهم من الفرح. وبكده بتخلص حكايتنا النهاردة، بس حكايات موفي تونز ما بتخلصش. وعلشان يوصلك كل جديد ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس، وما تنساش لو بتحب الكرتون يبقى مكانك موفي تونز. سلام.